كل امرأة من أي مدينة وأي طائفة ومن أي شريحة اجتماعية رح يكون إلها مكان عنا. حتى المجتمعات اللي كان صعب يوصل صوتها هون رح تقدر تشارك وتكون حاضرة وتساهم فعليا. منصة زيتونة رح تضل مساحة رقمية شاملة لتعكس واقع المرأة السورية بكل ألوانه. وتذكري إنه مهما اختلف واقعنا واختلفت مشاكلنا واهتماماتنا، بالنهاية رح نبقى مجتمعين بشيء واحد.